مزوجه بالفاتحة ونهبط في حالتي المغرب وما نعاودش نرجع. المصير ديال داك الولد والمصير ديال ديك البنت شنو هو؟ انا قادرة بولدي، انا اللي كان من جهة ولدي انا قادرة عليه، قادرة عليه. وباش تعرفي انا مشيت للمحكمة ديال كازا، ديال محكمة الاسره، كيقولوا البنات باللي راه خاصني موافقه، ما موافقة نهائيا، ما موافقة لا حتى حاجه. كانوا الوراق اللي خاصيني، كان خاصني عقد ازدياد ديال ولدي، كان خاصني نديه من هنايا، ما ديتوش، ما كنتش عارفه، ما ديتوش. دابا راه خرجوا ليا، هو موافق انني ندير لولدي الجنسية المغربيه، راه خرج لي عقد ازدياد من النفوس. هاد المرة الا مشيت غادا نديه معايا وغادا نصيب ليه الجنسيه. ما كاين لا موافقة الاب لا حتى حاجه، ما كاين لا ام عازبه لا حتى حاجه، الولد غادي يتحط بسميت امه وبالكنيه ديال باه. voilà. هادشي اللي قالت لي نائب الكنية ديال الوكيل باه. المالي. لا اختي زينب، انا متفقه معاك، خاصو يكتب لك واحد.